فاصبر لحكم ربك فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه ताको मीम में इदगाम करें निअमतुम मिर रब्बिही लनुबिज़ा बिलअराई वहुव मज़मूम फज्तबाहु रब्बुहु फजअलहु मिनस्सालिहीन वइन यकादु الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين ذكر للعالمين